كاين في مدية اسم تونس. كاين في الشرق، عندنا نخلة، مدينة، جزيرة أه؟ قالك سمي مايا رجلين. اوه، على مايا رجلين، علاش حبي؟ جارتي تونس. ايه، ريبيكا زين قمر حبيبتي. خروفة، كاين خروفة، كاين بزاف. نتوما تسميو الجزيرية، ها شتو هما يسميو الجزيرية، جزيرية ولا غير شباب. لا لا، انا اسم اللي يعجبني كاع بايا. J'ai toujours aimé ce prénom-là، نحسو تقليدي يهبل. نتوما ثاني تسميو في تونس بايا بزاف ولا قلال؟ اسم تقليدي بايا. احنا الناس البلديه. والله ما عندي خبر على جاد والو. بدرية شباب، مديحة، بدرية يهبل. بدرية، بدرية معناتها القمر ياك، البدر. خروفة، ذهبية ما نحبش، بقلاوة ايه لا لا، مسمن، تركيا لا لا اختي، باش يقولوا عليا كرغولية. على بالك احلام راهي هنا، جات لتونس. اسم زوين وقليل. Non، ريبيكا كاين بزاف اليهود يسميو بزاف ريبيكا، يهوديات وكل اسمهم ريبيكا، وكاين بزاف الاسماء هذا في الامريكان، في فرنسا ما كانش. ها قمر. قمر، mais كي تنطقيه بالفرنسي كمار. ما احنا في تونس الناس البلديه ما يسموا برشا قمر. C'est vrai. وشو معناتها البلدية؟ يتخلق من عند ربي كيما القمره. قولي والله. البلديه معناها les vrais Tunisiens، الناس اللي لبس عليهم يسكنوا في ال centre-ville قبل Mutuelleville نتاع تونس الكل يسميو قمر. قولي والله. بيدا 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 قمر. كي القمر. بلاكا، جدية، شام ثاني اسمها شام شباب، خالتي اسمها حادة. عنا اسم مروكية. شحال يعجبني هاد اسم. ها؟ عنا نساء الكبار تاع قبل يسميو مروكية. مروكية؟ آه. قولي والله. والله. ولا قيمة كبيرة ما عادش تو يسميو. احنا ما نسميوش، عندنا اسم تونس. احنا نسميو الكل نجمة، تفاحة، طاوس. وكاين الزغبية اللي ما عندهاش الزهر، نقولوا عليها هذه زغبية مسكينة قليلة الزهر، ولا غير يسميو الزغبية تاع بكري. لا زعما كي يموتوا لها الولاد، يموتوا يموتوا يموتوا، كي تزيد طفلة باش ما تموتلهاش تسميها الزغبية، زعما قليلة الزهر. احنا وحدة كي يموت راجلها نعيطوا لها هجالة. لا لا ما فهمتيش، وحدة تكون enceinte يطيحوا لها بزاف les bébés ما يعيشوا لهاش، يعلقوا لها واحد الحوايج هنا في وذنيها، ولا كي تولدي الا كان طفل سميه العقون، الخامج، اعطيه العياشي، اعطيه اسم ماشي شباب، فهمتي؟ العياشي باش يعيش، ولا الخامج، العقون. الا طفله سميها الزغبيه باش يعيش لك. هادو تاع بكري اللي يروحوا بكري للوليا هكا، ايه تاع قبل. العياشي. ثميلة ما j'aime pas. جازية اسم شباب، سهلة، سعدية، سعدة، سعدية يجيني شوية مصري. قريت mais ما نهدرش الحوايج هذو في السوشيال ميديا. بيننا ولا الزغبي كانت زغبية، ولا غير حنا نقولوا الزغبية، الزغبية اللي ما عندها الزهر. ما تعرفوش هذه الكلمة؟ وقيل أنا جزيرية أكثر من الجزيريين جاب لي ربي والله. مهرية، تسميو مهرية؟ أنا اسم مهرية. ما نعرفش. تيكا، هذه تيكا. ريبيكا، اسم نسمي روحي فريدة. جعفريكا. بديعة، ما نحبش بديعة. تيزيري شباب، اسم تيزيري نجمة الصباح، تيزيري بالقبيلية. مرجانة شباب، شهلة يهبل. عرجونة، تاجة، حورية. ما عنديش زهر مع الحوريات. زوينة ولا غير عندنا يمينة زوينة وهيبة. كم تعطوني في أسماء عادية، نحب الأسماء اللي ماشية اللي خارجة نطاق هكذا أشياء. أوراس يهبل، أوراس. نوميديا اسم الشباب ثاني، نوميديا. أمية، عربية، جازية، ماما سموها ظريفة. هذو كاينين بزاف الأسماء، وهذو رفيف، لا لا، الماس، طازوش. وشو الطازوش هذي؟ خدوجة، لا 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 لا، جمانة، خيت، ابتسام، أسينات. وأسنة تقول اسم كلبة، أنا بنت أختي سميتها عهد. شهيدة، موتي غير انتي تاكلي راسك. شهيدة، مالي على حالي مت. طيطيش، يا حوج كان اسم طيطيش. درصاف تاع توانسة، هذا اسم 100% tunisien. درصاف ياك تسميو بزاف درصاف. برشا درصاف احنا. تسواهن ولا غير نعرف وحده واسمها تسواهم، زعما تسواهم. ابتهال، مونيا النفوس، شهاز، مهدية. هم خرجوا لي كاع الاسماء تاع المعجم العربي. لا تبونية. تبغي تدخلني للحبس؟ والله مكتوبة تبونية. حوج غير تبونية مش عنا احنا، عنا مش كما عيبة. ها؟ تبونية مش كما عيبة عنا. احنا عندنا عيب. لا احنا عندنا normal. طابونة احنا تعرف شنو الطابونة؟ ليه طيبوا فيها الكسرة؟ يطيبوا فيها الكسرة مش ما كما احنا. عيبة عنا. ولا الطابونة مش كما عيبة عنا. هي بصح رانا في تونس. هي ما طابونة مش اي غلطة تعتبر تشويش. نقول لك الزونينا تونسي نخلص عليها. Rebecca, tu as vu ce qu'ils ont fait pour Shahinez, ma chérie. مرقوجة، ولا غير كاينة وحدة نعرفها واسمها مرقوجة، الله يستر. هذو مواليها دعوا عليها بالشر وحياتها جات مرقجة كامل. يعني يعجبني سميتك ريبيكا مهرة، حين هاد أسماء يكونوا عند القصور. قمر، ما تقوليش هذا الهضرة الزينة، ولا غير وسمني مهرة في الكواغط، والله غير نخاف نوري passeport يطيروا لي ال live. ايوا بالحق اسمك ريبيكا مهرة الربحي. ولا غير وسمني مهرة. ابتسام وردي، في البلاد يسموا واحد العفايس. يا اخي شفتي كواغطي اصلا جيتي ديتيني مره من المطار قمر، نسيتي؟ ولا غير وسمني مهرة. والله انا مع صاحبي زوجته كانت اسمها مهرة. T'as vu؟ وما كانش في الجزائر بزاف، ما كانش اسم مهرة في الجزائر على بالك، وانتم ثاني ما كانش في تونس، ماشي معروف هذا الاسم بزاف في المغرب العربي. في المغرب ما على باليش، اسمه غالي في الخليج. لا عجوزتي في الخليج والله كانوا اسمها شيخة، في الكواغط واسمها الشيخة، احنا قلت لها عندنا الشيخة اللي تقري اسمها الشيخة. هما غاديك يقولوا لها الشيخة معناها. لا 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 لا، هي اسمها في الكواغط شيخة، وقالوا لي غير زعما نساء الفخمات. اسم كبير يسموه كان العائلات اللي لبس عليهم ولا غير كان، ولا غير اسم تلقاي اسم اخر ما يعيطوا لها الشيخة فلانة، ولا غير عجوزتي كان اسمها الشيخة. هنا قليل بزاف. ما كاين شيخة لا تاع الخليج عندهم واحد الاسماء يهبلوا، surtout العراقيين يبدعوا في الاسماء. قالت لك في المغرب عندنا الشيخة هي اللي ترقص الشعبي. كاين des خليج مهرة، في الخليج اللي كاين بزاف مهرة. الشيخة تراكس انا ما نحملها الشيخة تراكس، خذيك البلوندا الشيخة تراكس. ما فيش. سبت الجزائر، سبت الرئيس. يعجبني اسم الذهب يرجعوه ذهبية. الشيخة موني، شكون الشيخ؟ كثروا الشيخات. C'est quoi le produit اللي يسمن؟ قولي لنا. والله ma chérie غدوة comment نبارطاجيه لكش مع صباحات ولا ما ولدت كلبة، راه في الفاليزة يا حبي وجبتو معايا والله. تعطيني نشرب منه؟ باش نعمل bébé. بغيتي تسني؟ باش نعمل bébé. لا لا، الدواء هذا يفدق. باش نعمل bébé. والله غير يفدق. شنو يفدق؟ يفرع. انا نحب نسمع باش نعمل bébé. Mais ça va pas يخسر ال corps تاعك. روحي روحي. ولا لازم نبدل بعرف برشا. En fait كي تاكليه يطرطق لك l'estomac، تولي الخرا تاكليه تسماني بلاد تجيك الشراهه. فهمتي واش معناتها تشرهي؟ انا قلت نشربوا جمعة نسمن شوية ونوقف. انا راه عندي راه في شحال جربوه قبل، انا ما نقدرش نجربوه ونا نزيد ما عنديش وين نحط. كي شفت بليك يفرع فريع من بعد قلت لها ايه نهضر لك عليه، sinon ما نهضرش. الطفلة تحلف وتصحف، قالت لك على 3 تاع الصباح كرشي تنوضني من الجوع. من الجوع. هي c'est une gamme complète. بغيتي تسمني كاين تاع السمونيه، كاين وتاع يتباع غير في الجزائر، راه هو يتباع غير في الجزائر. تبغيو تجيبوه مثلا للمغرب ولا تونس ولا غير ب l'importation، voilà كابا كيما نقولوا حنايا. انا عندي برشا من الجزائر ضعاف مساكن 49 50 شحبوا يعملوا bébé، والكل بيقول ديما يقولوا لي كان عندك حاجة تسمن هذا يسمن عليها وناخذوها 2 3 mois نزيدو شوية في هذا الوزن يسمن. ونعملوا bébé. طفله غير يجيوها برك les règles ياك هكذا. طب برك ندخل ال chambre نصوروا ولا ما نبعثوا لهم؟ À partir غير وقتاش تقدري تبداي، المهم تكوني المراة ال enceinte تقدر تاكلو. ولازم ما تعمري الفريجيدير. شوفي تبدايه وتبداي تشوفي l'estomac تاعك هاك، تبدا بشوية بركة ماشي تولي زاك تاكليه والله. انا بغيت la taille يا حبي، بصح كاين بنات رجالهم يحبوا السمينات، كل وحده وكيفاه. حنا في الجزائر عندنا، شوفوا بلا ما نطيحوا خشان بطاطا وزعما، حنا في الجزائر يقول لك عندك la taille كي تكوني كيما شيراز من الاخر، كاينه ولا ما كانش؟ هيا قول الحق ولو كان مرا. ولا غير حنا في الجزائر كون ما تكونيش كيما شيراز ما يخزر فيك، يقول لك عندها رافده سمينه، يحبوا السمينات تاوعنا. كيما في l'Afrique في الكونغو البلاصة هذوك. تعرف مرة جاتني patiente من غادي نحكي معاها، قالت لي احنا الراجل كي نتعرف عليه قبل ما يجي باش يخطبني نعمل فاتحة والكل، تجي امه لدارنا ندخل انا وياها لل chambre نحي حوايجي الكل وتمس. كان لقات اللحم والشحم لازم partout، تقول لك عارس. كان لقات لي تخرج منها تقول لي قالت لي انت كي تجي عندنا ما ياخذك حتى راجل. قولي والله. والله قالت لي لا يغزر لك حتى راجل لا يعرس بي. قول لهم انا ثاني ما خصنيش واحد من الكونغو. معايا لل chambre وحدنا، قالت لي لازم وين تمس تلقى اللحم والشحم، ما تلقاش. تعرفش تخرج الولد نقول انا نفرح ياك. تمشي غادي كتعرسي. انا نفرح الكونغو يتزوجوا كاع بيا. Avant, ils aimaient bien les femmes fortes. Même maintenant, ma chérie, يكذب عليك والله غير يحبوا. شوفي الراجل المغربي عامة كي التونسي كي même يشوف وحدة رقيقة يقول لك محلاها، ولا غير يحبوا كاع المطازات. سقسيني انا نقول لك يحبوا الشحم ويحبوا الرقبة هاك. يحبوا الفرق. ويحبوا البيضاء، وحدة تكون بيضاء. يعني انا ما ندخلش في مع ماشي بيها. لا لا، انا خمرية. باهي، هاي نحطوا يدي ويدك، شكون اسمن؟ شكون اسمر؟ انت يا سمش، انتوما سمش، انا راني في فرنسا. ها هاي كرش، حط يدك مع كرش. لا لا، كرشك اللي نظيفة. اي ما انت كيفي. لا لا. حطيتي كرشك. انا خمرية حبيبتي. لا. والله بيضتش. انا نشوف في روحي ما تنسيش لو خمرية. مازال عندك ال bronzage نتاع الصيف، تتذكر كي جيتني قبل الصيف اول مرة على l'opération مع نعيمه، بيضة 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 هكا راك. لا، يحبوا الشحمة، يتفكروا مواتهم، يتفكروا العبون. احنا رجال تاع العرب يحبوا يتزوجوا مع مواتهم، كون يلقاو كيفاش يتزوجوا مع مواتهم يتزوجوا بها. كون ما جا حلال كون زعما ربي حلل العبد يتزوج مع يماه، راه الجزائريين وكل يعاودوا الزواج مع مواتهم. انا نقولها لك كاع يتزوجوا مع مواتهم، ما يجيبوش نساء برانيات تلما يحبوا. والله حتى المرأة قالت لي، قالت لك البياض هذا الكل وتقول لي خمرية كان وجهك، خاطر انت تعمل le teint. شكون قالت؟ ها هاي commentaire، قالت لك البيضة بيضة. تونسيات الهضرة تاعهم حلوة. ناكل بنان ثاني، نقول لك هاكا ديري كيما دنيا الصيفية، خصني نخبى وناكل. تخرجوا فيا الدعايات. هذه قالت لي امل شوفي رجلينا ريبيكا، قولها la taille 36. أه؟ شوفي وتبكي بالجمال. رجليا ياخ بكري كي كنت صغيرة كانوا شابين والله، دركا ما بقاو. ما تنسيش توا gonflés راهو من الطيارة رجليك يقتلوا والله. والله يا البنات كي كنت صغيرة رجليا هكا يديروا هكا، كي كبرت بداو يتعوجوا. Non، ما همش هما بداو يتعوجوا، انت عندك l'ongle incarné، c'est normal. Déjà درت opération هنايا، شوفوا مازال مجروح. شوف كانوا رجليا يسخفوا كي كنت صغيرة، كنت يهبلوا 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 بالزين، دوكا راحوا فيها كي كبرت. كلهم قال لك ريبيكا بيضة بصح تصور روحها بال contour وال foundation. والله كان عندي واحد الرجلين دوكا راحوا فيها رجليا ولا مدبزين، تقول حبه بيضنجال. كي كنت صغيرة oui يا حسرة، كي كنت صغير كنت نبيع زرودية 10 الكيلو، 10 دورو للصاشية، يما تنط عيط عليا. قلت لك رجليك bizarre. ليه؟ قالت لي يا حشومي امل قصدي شوفي رجليها لونهم ابيض. اما هي تسمر روحها بال foundation، هي فهمنا. لا لا، ما همش منفخين، هكا دايرين على عام 12 شهر. أول مرة نشوف رجلين هكا، حوجي وش بيهم رجليا ثاني دوك يخرجوا عليا الدعايات. قصدو رجليك محلية كيما الأخرى فهمناها بالغلط، قالت لك ليه ما نقصدش هكاك. تلبسي 35 non 36. ما تحشميش تورينا في رجليك، على وريت لك لا سمح الله وريت لك كرعين. وري لي رجليك كرعين الفرشيطة، كرعين الراطو. نقول لكم حاجة، نبغي نقعد نقصر مع صاحبتي اخر ليله. كي ولاو رجلي انا ماشي شابين. وريلي الفراش طلي عندك يا الكلبة يا المسمومه.